والله شكرا جم كلمة لهذول اللي يجون سفرات هنا يعرفون نفاياتهم ويمشون. صراحة هاي حالة مو حضارية. الحالة الحضارية انه كل واحد يجيب له كيس ويخلي النفايات مالته بالكيس مالته. ما يصير هيك، وهذه لازم تلقى لها حل. هاي شغلة الشلالات، لان هاي حالة مو صحية. ما تقدر الاوساخ والازبال، حتى حنفيات مال غسل تغسل ايدك ماكو مي. يعني مثلا تقعد بمكان لازم هاي لو يضبها مقاول لو الدولة تهتم بيها، ما يصير هيك. يعني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله اللي يطلع يكون شوية يعني يجيب معانا علاقة مثلا، أو البلدية هي توزع تخلي مكان خاصة للأوساخ. هسه مثل هذا المنظر ده يعني وصفة إلى درجة، ومن البلدية، بلدية الموصل، أن توجه جماعة ينظفوا المنطقة، هي منطقة سياحية، هذا شوية ربع عن نفسه. انت شو توجه كلام للعوائل اللي جاي تطلع تعرفوا نفاياتها؟ والله توجه للعوائل همين، طيب لو مثلا اكو حاويات خاصة يخلوها البلدية حتى اللي يطلع سفره مثلا يزت الاوساخ ماله بالحاويه. احنا ما نقدر نذب اللوم كله ما نذب اللوم على البلدية. البلدية.